هدف الاسطوري من عبد الله وزان. شوف انا ما جايش نهضر لك على الهدف الخيالي اللي سجل عبد الله وزان، انا جاي نهضر لك على الامكانيات ديال عبد الله وزان. عبد الله وزان كما كنقولوا واخا يلعب معك غير برجل غيقدم لك مباراة خرافية، غيلعب معاك واخا ناقص مستوى ديالو ناقص، لاعب عنده حلول، لاعب كيكون دوره مهم في المنتخب الوطني المغربي، لاعب كيتمتع بامكانيات رائعة. اليوم كينقذنا امام المنتخب الامريكي، تبارك الله ما شاء الله. رغم الكبوه اللي تعرض لها بالعروش في مباراة المنتخب البرتغالي والمنتخب المغربي اللي خسروا ب6-0، هنايا كنشوفوا بالعروش كينهض وكيرجع المستوى ديالو، كيقول لكم انا حاضر في المرمى المنتخب الوطني المغربي وانا عارين ديال المنتخب الوطني المغربي، تبارك الله ما شاء الله. بالعروش كيأهلنا الى الدور الثمن. رسميا المنتخب الوطني المغربي يتأهل الى الدور الثمن اللي غادي نواجهوا فيه المنتخب المالي. غتكون مواجهة افريقية خالصة، غتكون مواجهة افريقية خالصة. كنتمناو المنتخب الوطني المغربي التأهل الى نصف النهائي، ولما لا النهائي ونفوزوا باللقب، لما لا؟ حيت هاد الوليدات هادو كيتمتعوا بواحد المستوى رائع، كيتمتعوا بواحد المهارات فردية وجماعيه رائعة. كنتمناو لهم كل التوفيق وبرافو ومبروك التأهل الى الدور الموالي.